بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تقليد شيخ متولي. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا. تقليد شيخ سيد سعيد. قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك أقتلك إني أخاف الله رب العالمين. تقليد شيخ طنطاوي. يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور. الله نور السماوات والأرض. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. المصباح في زجاجة. الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور. تقليد شيخ محمود سعد. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نظرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك. تقليد شيخ طارق. وعباد الرحمن الذين
تعملون قالوا سلاما. تقليد يحيى الشقاوي. والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا. فبأي آلاء ربك تتمارى. تقليد شيخ حجاز الزمان. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. تقليد شيطاني. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد. صدق الله العظيم.